مشهد يحكي مسيرة حرب شيطانية دامت 4 أشهر اجتاح الانقلابيون عدن مخلفين خرابا ودمارا للبنية التحتية وقتل وتشريد وترويع للمدنيين. شلت الحركة والحياة وانقرضت الخدمات الأساسية بسبب الحصار الخانق الذي فرضته الميليشيات. قطع الانقلابيون الماء والكهرباء ومنعوا دخول الغذاء والدواء، ما نتج وضعا كارثيا تفشت فيه الأوبئة لتقضي على مئات الأبرياء. استجابت الباخرة الإماراتية للمناشدات والنداءات العاجلة، وعبر البحر وصلت الباخرة إلى مديرية البريقة غرب عدن حاملة الغذاء والدواء بعد مرور شهرين من عمر حرب الانقلابيين على عدن وسيطرتهم على ساحل أبين وكريتر والمعلى شرق وجنوب المدينة وصولا إلى التواهي. وعبر ائتلاف عدن للإغاثة ومبادرات فاعلة وزعت حمولة أول سفينة إماراتية خففت حملا ثقيلا من المعاناة والمأساة التي خلفتها الحرب. سبقت الإمارات الجميع لإغاثة عدن، واستقبل ميناء الحاويات في مديرية المعلى ثاني سفن الإمارات والأولى عقب التحرير في يوليو من عام 2015. تسلمها الهلال الأحمر اليمني، حوت 50,000 من سلل الغذاء و75,000 من المواد الصحية و25 طنا من الأدوية. انتشرت قاطرات في مختلف المديريات لتوزيع المساعدات والمعونات لتخفيف المعاناة ونكبة الدمار وإكمال فرحة النصر بتحرير المواطنين من ويلات الحرب. استمر مدد إمارات الخير، ووجهت الحكومة الإماراتية ذراعها للأعمال الخيرية والإنسانية بنقل مكتبه رسميا من صنعاء إلى عدن في أغسطس من عام 2015 ليشرف بشكل مباشر على استقبال سفن وطائرات الإغاثة وتوزيعها في عدن والمناطق المجاورة. بدأ رسل الخير في الهلال الأحمر الإماراتي مرحلة يد تقاتل وتحرر ويدا تبني وتغيث، فانتشرت فرق التطوع في العديد من مناطق وضواحي وريف عدن ولحج وصولا إلى باب المندب لتوزيع الغذاء والدواء ومستلزمات الإيواء.